حبايبي، المفروض نفرح البنات بتبقى رومانسية وحساسة ورقيقة جدا، وبتفرح بأي هدية. ما نستناش لما ترتبط وتقول لك ارتبط زي زمايلي. مفيش حاجة اسمها ارتباط اصلا، ده كلام فاضي وحرام. ده الخطبة قالوا لك لا تحلل حرام ولا تحرم حلال، ايه ارتبط والكلام الفاضي ده؟ فلو اللي عنده اخت واللي عندها بنت، والاب اللي عنده بنت في سن بداية الشباب كده، بيبصوا للبنات الكلام فاضي دوت اللي بيتعرفوا على شباب بيجي لهم هدايا، احنا نفرحهم ونغرقهم حنيه ونحبهم ونخاف عليهم ونعملهم برقه وبرومانسيه وبطيبه وبحنيه. ما نخليهاش تلجأ تسمع كلمه حلوه من بره او تنتظر هديه من بره. طبعا مفيش حاجه اسمها فالنتين، ده حرام وكلام فاضي. انا استنيت لما عدى وعندي بنتي سلمى عندها 15 سنه، عملت لها بوكس هديه من المكتبه بتاعتنا وعامله لها مفاجاه. هي هتيجي دلوقتي تشوفه، مش هقول لها حاجه، هحطه لها كده شوفوا هتعمل ايه. طبعا انا هفرد الستاره علشان اصورها من ورا الستاره اول ما تيجي. ايه يا حبيبتي؟ ايه البوكس ده؟ ايه يا سلمى؟ ايه البوكس ده؟ انا عارفه، شوفي. ايه ده يا ماما؟ بتشوفيه يا سلمى؟ ده بيه محمد بيحب. ده فلنتين قرب ومحمد ابني هيحب. طب مش عارفه يزعقلنا. تصوري؟ لا مش بصور ايه؟ الله. طب ايه الفلوس دي؟ ما حلوه الفلوس دي يا ماما. بصورها من ورا الستاره. طب ده كفر التليفون بتاعي ده. يا ريت نحاول نفرح ولادنا ولو بأقل حاجه اللي نقدر عليه، نعمل لهم مفاجاه كده ونفرحهم، خصوصا البنات. البنات محتاجين حنيه